شباب شباب، تعالوا نضحك على بنات التسعينات. لا مرحبا ولا هلا ببنات التسعينات. هذني من يمشن وحدتهن تشوف روحها ملكة زمان، تلبس حصر وتمشي مثل الغزال، وعالكذب سابقا وتفيك براس الشباب، وحايرة بشكلها وتلطش بالخطات وكريم الأساس، ومن تسمع كلمة غزل من ولد نشوفها تشيل خشمها وتطول شبر وتقول اوي ما عندك خوات. اوف اوف ولك اوف، هذني بنات التسعينات والله بلوي حارا، ما يعرفن شي يكذبن وشي يلبسن، من الكذب والصدق ما تفتهم، بس كلهن مخبلات كلهن مخبلات، وبيهن حالة نفسية تريد تلبس أقصف وأقصر، وما نعرف بعد ايش كم ممكن حتى الملابس اللي نشوف كلهم بعد ما يسبب. يا شباب يا شباب، بنات التسعينات فيهن مرض خطير، اليوم تحبك وباكر تقول لك يا بدي طير. لا تنغرون ببنات التسعينات، والله نشوف مشيتهن حلوة ومتميزة بين كل البنات، بس ترجع لأصلها تطلع مثل الحيوان اللي عنده ذانات طوال وذيله قصير. يا عالم يا عالم، انتم حكموا، شوفوا قسم من بنات الكليات، هذني والله خطية يبقن عانسات، تحب كل سنة 10 وأرقامها على الموبايلات منتشرة، ومن تخلص الدراسة تطلع مضروبة بوري مثل الصخلة المكشرة. ومن يريد ينطي رأيه على هذا الايميل hthaz@yahoo.com. واعرف هسه تقولون مين طلع لنا هذا اللي يخبر كل بناتكم. يا التسعينات مثل الدود، ومنيتهن يطلعن من البيت ونهار كله يفترن للسوق، وبيهن خاينات متزوجات، وللأسف على الموبايل يدورن الطشيات. كافي كافي يا بنات التسعينات، نحكي هسه بصراحة، نشوف كل المحاكم حكامها ما مرتاحة، يزوجون وحدة ويطلقون 10، وينكسر خشمكم وتبقون طول العمر بالآه والحسرة. وما نقول البنات كلهن سوا، ندعي ونقول بلكي تفد يوم يا ربي يطلع لهن دواء، نقول بلكي تفد يوم يا ربي يطلع لهن دواء. حقوق الطبع والتوزيع محفوظة لدى مؤسسة وسام FM للإنتاج والتوزيع الفني. الفني.